السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خلال حلقة اليوم، الحلقة السادسة، سوف أريكم كيف يتصنع خلفية لحاسوبكم مثل هذه الخلفية بواسطة الفوتوشوب CS6. أولا تقومون بفتح فوتوشوب، ثم تضغطون على فيشي ونوفو، وتقومون باختيار هذاك الخيار بيرسوناليزي، ثم الرجل 1208 بكسل و720 بكسل و72 بكسل، ثم بوس، ثم تضغطون على اوكي، ثم تختارون لوتي بو دو بانتور، ثم تقومون باختيار اللون الأسود، ثم تقومون بالضغط وسوف يتم تغيير الخلفية إلى اللون الأسود، ثم تضغطون مرتين على أغير بلان، ثم كاسك زيرو وأوكي، ثم تأخذون لوتي هذاك بتي بانسو وتقومون بتغيير حجمه إلى 800، تقومون باختيار هذاك الثاني، اختيار الثاني، ثم تقومون باختيار اللون الذي تريدون. أنا أفضل اللون الأصفر لأنه يعطي الضوء للخلفية، ثم تضغطون مرة، تذهبون إلى كالك، ثم تضغطون على كنترول زائد جي، ثم سوف تلاحظون ظهور كالك زيرو كوبي، ثم تذهبون إلى نورمال وسوبر بوزيسيون، ثم تلاحظون أن اللون يزداد، وبعد تضغطون على كري ان نوفو كالك، وثم ترجعون للون لا أسود وأبيض، ثم تذهبون إلى فيلتر غوندي ونياج، سوف تلاحظون ظهور هذا الشكل وفلتر غاليري دو فلتر، ثم تقومون باختيار الشكل الذي تريدون. أفضل هذا، ثم تضغطون على اوكي، ثم تختارون انكريستاسيون، ثم يعطونكم هذا الشكل. سوف أقوم ثم تقومون بتخفيف الضوء، سوف أقوم بجعلها إلى 49%، ثم تضغطون على كري النوفو كالك وتذهبون وتختارون البانسو، لوتي بانسو، وتقومون بتغيير حجمه إلى 14، وتختارون الأول، اختيار الأول، وتأخذون اللون الأبيض وتأخذون أوتي فيلم، ثم تقومون برسم الأشكال التي تريدون، ثم كونتور دو تراسي اوكي، ثم سوبريمي سي تراسي. سوف أقوم سوف أقوم بمجرد أمثلة، أنتم تختارون الشكل كيف تريدون صنعه، ثم سوبريمي سي تراسي هكذا، كونتور دو تراسي اوكي، ثم سوبريمي سي تراسي. سوف يعطيكم هذا الشكل، وتضغطون مرتين على كالك اثنان، ثم تذهبون إلى لوير اكسترن وتأخذون اللون غادي للصفر هكذا، ثم تضغطون على اوكي، غوسي تكتبون 10 وهنا 8، ثم تضغطون على اوكي، وسوف يعطيكم هذا الشكل، ثم تذهبون وتضغطون على كري ان نوفو كالك، مرة أخرى تأخذون البانسو وتقومون بتكبير حجمه إلى 500، ثم تختارون الاختيار الثاني، ثم تقومون باختيار اللون الذي تريدون. أنا أفضل الأحمر، ثم تضغطون، ثم تأخذون اللون الآخر أزرق هكذا، وأخضر وهكذا ووردي وهكذا، وتقومون باختيار، تذهبون إلى نورمال وكولور، سوف يعطيكم هذا الشكل إذا أردتم هكذا، أو يمكنكم تخليه هكذا، أنا أفضله هكذا. ثم بعد تضغطون على كري ان نوفو كالك وتذهبون وتختارون لوتي تكست، لوتي تكست ستنتظرون، ثم تقومون باختيار البوليس الذي تريدون. أنا أحب هذه، أنا أفضل هذه، سوف الرابط سوف يكون أسفل الفيديو لتحميلها، وتختارون اللون الذي تريدون. أنا سوف أختار الأحمر، سوف تكتبون هذاك ماذا تريدون. سوف أكتب بروف سلاش انفو بلاد، ثم انفو، ثم تقومون بهذاك وضعها أينما تريدون، وكما يمكنكم أن تقومون بقلبها هكذا صافي، ثم أبليكي،
ثم تضغطون مرتين على برو انفو. ثم تذهبون إلى أمبر دو بورتي، ثم تقومون هكذا إلى ناقص 57 درجة، ثم تقومون باختيار القياس الذي تريدون. سأقوم 50، ثم هنا 10، لا أو 5، وهنا أقوم باختيار 7، لا 5. سوف يعطيكم هذا الشكل، ثم تضغطون على اوكي، ثم تضغطون على كنترول وتقومون بإزاحة FX الكالك 2 إلى FX برو انفو هكذا، وسوف يعطيكم هذا الشكل. وتضغطون مرة أخرى على برو انفو، أمبر دو بورتي، وتقومون مرة أخرى باختيار القياس الذي تريدون. اكتبوا 100 و10، ثم 7، 5، ثم تضغطون على اوكي، وسوف تكونون قد اتممتم خلفيتكم هكذا، ثم ابليكي. صافي ها هي. ولكي هذاك تقومون بهذاك حفظ هذه الخلفية، تذهبون الى في فيشي، ثم انغيستري سو، ثم تختارون جي بي او جي هكذا، ثم تقومون بهذاك اختيار اسمها. سوف اكتب بروف انفو في البيرو، ثم انغيستري. سوف تكتبون 10 هنا، ثم اوكي. وعندما تذهبون الى اين هذاك، سوف تلاحظون هكذا، تكون كهكذا. تضغطون choisir comme fond d'écran، وتضغطون على enregistrer les modifications، وها هي. إنها طريقة جد سهلة. تابعون هذا كل ما في حلقتنا اليوم. تابعونا هذاك إلى الحلقة المقبلة، وإلى اللقاء.